موزاييك FM، الإذاعة الأولى في تونس. سايس خوك. سيدي، خلينا نكلمه، خلينا نلقى معاه. هذه هي الفرصة الجميلة اللي عندي سنين نستنى فيها. 0033 933 33 8 8 48 33. حبيبي هاو نقص. الو الو، bonjour، je t'écoute. شكون معايا في التليفون؟ نكلم فيك، قلت لك الو، قول لي الو. الو، اهلا بالغالي، اش هي امورك يا كريم؟ اي ça va، الحمد لله، ça va tranquille. شكون معايا في التليفون؟ قولي قولي، قاعد نسمع فيك. يا ودي معاك الغالي مختار التليلي الجميل ال coach. Je te connais، نعرفك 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 يا مختار، راك في التلفزيون، ماشي تاع البيوع والشراء، تاع l'arbitrage، تاع ال trafic بالفلوس، تاع جوارات. يا ودي هذاك هو الغالي، كما يقولوا فيها معناها شو اسمه هو، انا الجميل المعلم الباتشينو نتاع الحكام. ça va امورك كريمه؟ والله الحمد لله الحمد لله tranquille. قول لي اش بيك تفكرتني اليوم؟ اسمعني يا غالي، عندي برنامج وتسمصيره جميله. قل لي انت في مارسيل تو؟ Bien sûr في مارسيل، يعني تو قاعد في ال Vieux-Port، قاعد في café express. عزيز زيدني معاك bouteille d'eau plate. والله ما سمعتك، قلت لي يا عزيز؟ Non non، مش معاك، مع mon cousin. قلت له اعطينا دبوزه ماء بولار. اي دبوزه ماء بولار، صحة يا غالي، ان شاء الله تنفعك. قول لي واش باي تمرد انت تحكي معايا في التليفون، حاسك تتلبد y a quelque chose؟ قول لي واش قصدي. اسمعني يا غالي، باش ندلع عليك، عندي مشروع ونحبك تدخل معايا شريك. Bien sûr، واش عندي نعمل؟ قول لي شنو حاب مني exactement. اسمعني، انت في بالك بالحكاية ذيك نتاع الفضلات وال poubelles اللي جابوها من تونس من ايطاليا؟ تفرجت فيها تفرجت فيها، يظهر je crois ريت عند comment dirais-je اسمه هو le mec نتاعك البرنامج اللي في الحوار، شو اسمه؟ حمزة الغربي. يا ودي لا، مش حمزة الغربي، هذاك الياس الغربي وحده، هذاك حمزة البلومي. المهم قل لي، نحب نعمل انا وياك ضربه باهيه، تنجمش تجيبي شوية فضلات من مارساي وانا نقبلهم من عندك وندخلهم لتونس، تنجم ولا؟ Bien sûr، عندي un ami français لهنا يخدم في قفازات تاع déchets كما يقولوا فيها، معناها les poubelles. قول لي قداش حاب من طرنات نبعث لك؟ قول لي انت قبل الكيلو بقداه هو يمشي. مستعدين نعطيوك على الكيلو. قداه نعطوك؟ 8 اورو. يا ولدي جيب وتصرف، نحب le maximum ب les conteneurs، نحب نغوص بالمصاري ونولي ملياردير. تدلل، عم بالكش يفيقوا بيك في تونس؟ يا ودي لا، ما فاقوا هما ما وانا ça y est وقتها وليت ملياردير. يوم حكاية ايطاليا تشوف قداش حبت لهم باش فاقوا بها. اغزرلي وانا تنلقى حل على اساس انت باعت لي الكروفات من مارساي. مشيت معاك، خلينا نشوف مع الشريك نتاعي اللي قلت لك في la France، ومن بعد نرجع لك في التليفون. هاي بانا ما تبطاش، مالا انا في انتظارك. يا توت راحوت. سايس خوك. سايس خوك.